وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا مريضة بمرض يسبب السعال مما يجعل قطرات من البول تنزل على الملابس ويغير ملابسي بأكملها خوفا من أن تكون الملابس نزلت عليها قطرات بول، وهذا يسبب لي ضيقا، وخصوصا أن هذه مع كل صلاة. ماذا أفعل؟ والله يا أختاه أسأل الله عز وجل أن يشفيك شفاء لا يغادر سقما، لكن يمكنك أن تصفعي عن نفسك هذه المشقة لو أنك تحفظت الحفاضات التي تستخدم في حالة الحيض في وقت الحيض. لو أنك استخدمت مثل هذه الحفاضة في هذه الظروف فإن هذا سيدفع عنك الشك والوسواس، فالتحفظ أحسن وسيلة. المال الذي أجده ملقا في الطريق. عليكم السلام. نعم، لا تتوضأ لكل صلاة، لأن البول إنما يخرج عند السعال فقط، فإذا حدث هذا وخرجت منها قطرات البول تطهر البول من بدنها ومن ثيابها ثم تتوضأ وتصلي. إن كان السعال يصيبها في أي وقت كان بغير ضابط ولا رابط، وهذا يؤدي إلى خروج البول منها في أي وقت، فهذه مريضة سلس البول. ففي هذه الحالة أو شبيهة بالمريض بسلس البول، ففي هذه الحالة تتوضأ لكل صلاة مفروضة، لا تصلي بهذا الوضوء أكثر من صلاة واحدة سواء كانت مؤداة أو مقضية، ولا شيء عليها وإن خرج في أثناء الصلاة.